السلام عليكم خوتي، صحة رمضانكم وصحة فطوركم، ان شاء الله تصوموا بالصحة. انا رضا خور دوار العور، درت لكم فيديو ليه، ونشكركم كاع الشعب الجزائري، كاع الشعب اللي تعاونتوا معاه، كاع دعيتوا له ربي وكاع شفكم وتقدرت عليه. رضوان يعرفوه الناس برا ويعرفوه الداخل، رضوان انسان ناس ملاح وعاقل، هي تقدرت عليه هذه المشكلة. ربي يطلق سراحه ان شاء الله. وانا خوه الصغير، انا اللي كنت معاه في التصويره. خلاني مولا 7 ans، دروك راني متزوج، راه عندي ولاد، راه عندي 41 عام، راه عندي 4 ولاد، وبناته تاني خلاهم صغار، صغار بزاف كاع، خلاهم عام، عام ونص، عامين، وحده عندها 3 ans هكا 3 ans. دروك راهم متزوجين وعندهم ولاد تاني. خويا تاني راه متزوج، كبير عليا بعام، نوري. عندي خويا راه في البلاد، نوري كبير عليا بعام، راه متزوج وعنده ولاد. وعندي واحد اخر تاني كبير علينا، حنا 4، كبير نوري. ثالث سمير مسكين مرض، قطبعته AVC، دروك ça va ريح شوية، راه غاية. وعندنا رضوان خويا كبير، هو الكبير فينا مسكين، هو كبير فينا، الله يطلق سراحه ويوسع عليه. وكان صغير وغلط، وشابي نقول لك ما كان يبغيها بزاف يرحمها، وهي كانت تبغيه. انا كنت صغير ونشوف نعقل قسما بالله. حكيت لكم قلت لكم دخلنا عندها paroi approchée، كان في شلف، حس بلي ما ماتت خاطش ما كانت مريضه مسكينه، في شحال ما جاتهش paroi، حس بلي ما ماتت. دخلنا عندها paroi approchée نعقل، خرجوه لنا. انا كي شفتها فرحت خويا قسما بالله، بورتو ما كانت ميته وفرحت. نعقل ال gardien مسكين وقف معنا، وزاد واحد اخر gardien جا قالنا ما تقولوليش بلي ما ماتت، حس بيها. قلنا له ما ماتت مسكين، طاح في الارض ما بغاش ينوض، قسما بالله ما بغا ينوض. قلنا نتوما شبحتوها، انا ما شبحتهاش، قاعد غير عاود فيها هذه الكلمة، هو راقد ويقولنا نتوما شبحتوها، انا ما شبحتهاش. قدرت عليه خويا مصيبة كبيرة، الله مسكين ما يستاهل. من بعد مع la fin مسكين عنقنا وقاعد يشوف فينا هكا من شغل خزرة اللي عندها الداخل بزاف صوالح، سمعتني؟ انا مازلنا نقلل عليها هيك l'action. ونشكركم بزاف والله، درتوا لي ال courage قسما بالله. في commentaire واحد قال لي صاحبي دير فيديو والشعب الجزائري قراها معاك ويبارطاجي، وان شاء الله توصل للرئيس الجمهورية عمي تبون رئيس الجمهورية، وان شاء الله يشوف في قضية اخويا هادي، راه خادم 30 عام تاع حبس، شغل بزاف 30 عام ضرتنا والله لا بزاف. 30 عام دخل صغير، دخل هو تزوج صغير، دخل مولا 21 دروك راه عنده 52 53، la tension راهي طلعت له، راهي يدير نوادر. ما انا توحشتني في 10 سنين ما شفتهاش، الله غالب الغربة، راكم تعرفوا الغربة، واحد يدير وراقه يطول شوية. طلعت انا ولادي زوج، ودروك راه عندي هنايا زيد زوج، راه عندي الجبنات الجولاد كبيرة عندها 15، وتوحشته بزاف والله. ما انا ما فيش عام شتاش، انا من خليته، من روحت خليته في معسكر، من بعد داوه تيرت. هو خدم وهران، خدم 10 سنين في وهران، خدم بالعباس، خدم شلف. خدم معسكر، عليها خليته هنا روحت 2015. ومن بعد كي جيت هنا اوروبا قالوا لي داوه تيرت مسكين، ودروك راه في تيرت. وانا كي قلت لكم كفاهم. مؤبد السيلونات، مؤبد والاعدام دايرينهم في spécial، ما دايرينهمش مع الغاشي، هما مساكين وحدهم، هما وحدهم مساكين. مش كيما، سمحوا لي خوتي، والله العظيم الدمعة ما تحبس لي في يومين. انا ندير formation اليوم الصباح، روحت والله الدمعة عيني محجره بالدمعه. حتى المعلمة تاعنا قالت لي: مالك؟ ما عندك والو؟ اقسم بالله حكيت لها، قلت لها: voilà voilà، درت فيديو، قلت لها والشعب قاعد تعاون معايا. على بالك باللي بكات، بلجيكيه بكات. قلت لها: خويا voilà شا صرا له، راه موينتا فيها في 30 عام داخل، راه من 1995 حتى 2025. قلت لها: عندك les messages وعندك، قاعد تشوف les messages يدخلوا، ما فهمت والو، قاعد غير تشوف، حبست والله لا هاكا حلت فمها. من بعد شوية الدمعة طاحت لها. خلعتني، والله لا خلعتني. شغل الدموع تخلطوا لي بين الفرحة والزعاف. وشغل نتوما اللي فرحتوني، درتوا لي ال courage. شغل ما كنتش نقارع كاع فيها، انا خاطيني كاع تيك توك، خاطيني هكا ندير تصاوير ولا ندير حاجه. درت فيديو تاع خويا، قلت والله غير ندير هكا نسيي، بالك ما تحصيش يجي كاش واحد مسؤول فيه درت خير، ولا يوصله رئيس الجمهورية عمي تبون، ولا يوصله وزير العدل، يشوف قضية تاع خويا، يشوف يعاود يشوف ال dossier تاع خويا مسكين. هذا دبزه، ماشي سياسه، ماشي فاهم قتل الاطفال ولا حاجه، فاهم حاجة اللي زعما كاينه اللي تضر. هذه دبزه تقدرت عليه، والسيد الله يرحمه وسع عليه وعطاهم مؤبد. درنا cassation ما قبلوهاش، même افراج مشروط ما قبلوهلاش خوتي والله العظيم. وراه في 30 عام وما راش عارف وين تروح وين يخرج. شحال من خطره انا في 2015 كنت ندخل عنده مسكين، يقول لي عيط لي المدير، مسكين عيط لي، يقول لي عيط لي المدير، يقول لي كاينه la grâce راهي جايه، يقول له باللي انت راك فيها. مسكين ساعة ساعة فاهم يصبروه. وغادي نحكي لكم خوتي، اليوم الصباح اقسم بربي وهذا رمضان الا كنت نهضر مع بنته مسكينه تبكي. قالت لي دخلت عند بابا وقلت له voilà voilà، قلت له باللي رضا دار فيديو والناس بارطاجوها وراهي في التيك توك. قالت لي فراح قاعد يبكي، اقسم بالله فاجأت عليه، حسب روحها خرج، مسكين قاعد يبكي اقسم بربي. وقلت له باللي الشعب كاع الجزائري كاع راه مسلم عليك. c'est vrai، في les commentaires مسكين كاع سلم عليه، سلم عليه، سلم عليه. هو ثاني راه مسلم عليكم، ونطلبوا له ربي ان شاء الله ربي يفرجها عليه. اقسم بالله خدش بزاف، 30 عام بزاف، والله لا بزاف. الناس خدمت 20 عام خرجوا، هو ما في 30 عام ومازال. والله نشكركم بزاف، خرجتوا لي وهاد الخرجه اخوتي ما كنتش كاع نقارح فيها، اقسم بربي لا عاونتوني. راهي هنا بين عينيا، راني بروحي اني مخلوع، اقسم بالله لو وقفتوا وقفه شعب واحد، اقسم بالله ما كاش اللي قال لك فاهم رضوان مشي مليح. الناس تعرفه تما في les commentaires، وكاين اللي خدموا معاه الحبس في شلف، وكاين اللي خدموا معاه في تيارات، وكاين اللي خدموا معاه في وهران، والناس كاع تعرفه، الناس كاع تعرفه رضوان، رضوان العور، ضفار كمال، هو اسمه ضفار كمال، عيطوا له رضوان العور، surnom تاعه تيريكو. ودروك راه عندي خويا مسكين في تيريكو، كبيرة ليا بعام، نوري، وانا راني في اوروبا، وان شاء الله بربي طلبوا ربي ثاني، راني متوحشه. ان شاء الله العام الجاي نكون نروح نشوفه ونشوف خبر تاع ما ونشوف بويا، الله يطول الله في عمره ان شاء الله. غير الحق عليه، اقسم بالله والله ما لقيتش فاش نخمم، نخمم هاك، خمم هاك، خمم هاك. والله العظيم غير دعوة شغل اليتيم والله توصل، اقسم بربي والله ما ينغبن لي دعوة الخير عليه والله. والله يحفظكم خوتي، اقسم بالله، وان شاء الله بربي هذا رمضان وعواشير، اقسم بربي يا ربي يا ربي ربي نطلب في ربي ان شاء الله يخلفها لكم في الدريه، ويخلفها لكم في الوالدين، ويخلفها لكم في كل شيء تتمنوه خوتي. اقسم بربي هذا رمضان اللي وقفتوا معه وعواشير، ربي ان شاء الله يعوضها لكم. يا ربي ربي. اقسم بربي لو وقفتوا معايا وقفه نست خويا خرج، اقسم بالله ما امنت. كاين شي ناس راني فايت 10 سنين ما شفتهمش، في ال message قالوا لي رضا من la voix عرفتك، قالوا لي عرفناك عرفناك من la voix. قلت والله ندير فيديو بوجي، وان شاء الله نطلب بالمسؤول رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. يشوف في قضية اخويا، يشوف في إعادة النظر. يشوف في إعادة النظر تاع خويا الملف تاعه، خاطرش راه فات المدة تاعه اللي تستحق هذا العقوبة. والله ما لقيناش مع من نشكو، راك فاهم، ما لقيناش مع من نشكو، والله ما لقيناش. بالك على ربي طيح في كاش مسؤول هذا الفيديو فيه ذرة خير، ويوصله المسؤول، ويوصله وزير العدل، ويوصله رئيس عمي تبون رئيس الجمهورية. والله ان شاء الله ربي يبارطاجيو مع الشاشة، الشعب الجزائري كاع يبارطاجي معنا هذا الفيديو، وان شاء الله يا ربي يوصل المسؤول، يوصل رئيس الجمهورية عمي تبون، يشوف في قضية اخويا هذه. والله ما تنغبنوا خوتي قسما بالله، حنا كبرنا شغل ليتامى، ماما صغيرة كانت مريضة، راكم تعرفوا دعوة اليتيم surtout في رمضان وهذا عواشير. خويا انا مانيش فاهم، راني خرجت كاين لا في قلبي راني نخرجها لكم، اقسم بربي خوتي راكم كشغل وليتو خوتي، وقفتوا معايا وقفة تاع خوت، اقسم بالله ما حسيت روحي باللي شغل الشعب هكا ما نعرفهمش، ولا حسيت باللي خوتي وقفوا معايا. والله لا حسيت باللي خوتي، عندي خوتي بزاف وقفوا معايا وبارطاجاو فيديو ووصلوه، ورضوان ان شاء الله بربي خرج شغل فرحت. اقسم بربي البارح رقدت زوج تاع الليل، ما سمحوني لا ما رديتش عليكم les messages، قعدت ندير لكم في القلوبه، ما بغاش يحبس التليفون. ربي يفرج عليه، ربي يطلق سراحه، خونا نعرفوه، خدمنا معاه الداخل، الناس تعرفه خوتي. ربي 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 والله نشكركم كاع خوتي، اقسم بربي راني غير نشكر فيكم، ومانيش شغل مانيش شغل كي مانيش لاقيش نرد لكم، شغل من كثرت لي كبيرة فيا، كبرت فيا، والله ماني لاقي كي نشكركم، راني غير نشكر فيكم شغل مانيش شبعان، والله ماني شبعان. ونطلب خوتي تبارطاجوا لنا هذا الفيديو ان شاء الله بربي. راني وضحت لكم في الفيديو، عندي l'histoire تاعه، سمعتي، راني كاع وضحت لكم شا كاين. ربي يطلق سلاحه ان شاء الله، وان شاء الله كاش ما تحسيش كاش محامي ولا يعرف هذا يعرف شي يدير معانا، ولا يدير لنا شغل الخطوة الاولى، premier pas يديرها لنا، بالك على ربي الملف تاعه يعاود يتحرك ويشوفوا فيه اعاده النظر. وهذا رمضان خوتي، عيد وواشير، وان شاء الله ربي يعوضكم. وسمحوا لي خوتي والله مانيش نجم نهضر، قاس راني قنطان، قسما بالله راني قنطان، دخلت لي الفرحة مع القنطه، اقسم بربي يا خوتي. صحة فطوركم خوتي، وصحة سحوركم، وتعيدوا بالصحة، وكتر خيركم كاع اللي وقفتوا معايا واللي ما وقفتوش معايا، واللي دعيتو معاه، واللي بارطاجيتو معاه، واللي كتبتو commentaire. نشكركم كاع خوتي وبسلامه. حقكم. الله يحفظكم خوتي، بارطاجوا معنا الفيديو، بالك ان شاء الله بربي فيها خير. السلام عليكم، سلام اخوتي.